الكاميرا خلتنا نختلط أكثر، خلتنا نشوف ردود فعل بعض. يعني أنت لما تشوف فيديو أنت صغير إيش شعورك؟ السلام عليكم، يا أهلا يا أهلا ويا سهلا يا سهلا، حياك الله في 1000 خطوة جديدة اللي في كل مرة نقابل فيها الضيف وياخذنا كلام لقصص وتجارب ما لها إطار واحد. الأكيد إنه بكل حلقة راح تخرج منها بفكرة مختلفة لحياتك. سارة بوقنا تعرف نفسها دائما بأنها تحب تفكر عن السنتين اللي عاشت فيها اضطراب ما بعد الصدمة زي ما شخصته أثناء دراستها، عن حياة العائلة ووجودها في حياتنا. هذه الحلقة أعدك بأنها حلقة ممتعة، أو على الأقل تخليك تفكر أكثر. وقبل لا نبدأ هذا اللقاء أعرفك على راعي هذه الحلقة، وهي دورة نينو للقدرات. هذه الدورة اللي ساعدت آلاف الطلاب على تجاوز اختبار القدرات بدرجات ترفع الرأس. دخلت جروب تليجرام لمشاركة التجارب الإيجابية مع الدورة ونتائجها في الاختبار، فلقيت إنه الرقم 9 هو الأكثر تكرار، 97 94 93 99. فلو بتختبر قدرات أو أحد من اللي حولك بيختبر قدرات، أقترح عليك إنه تشيك على دورة نينو للقدرات، وبإذن الله تعالى تكون هي المساعدة لك للوصول للدرجة اللي تطمح لها. أتمنى لكم جميعا كل التوفيق. أما الآن نبدأ الحلقة مع سارة. كيف الحياة خارج المستشفى اليوم؟ علبة ألوان. أوه. إيه، حياة مليانة ألوان. كانت لون واحد في المستشفى؟ أيوة، يعني خطة مرسومة أنت حتمشي عليها. بس برا يعني أنا ما كنت متأكدة إن اليوم حسجل، بكرة ما أدري إيش حيصير، أسبوع جاي ما أدري إيش حيصير. بس في المستشفى ما عندي هذا الخيار من المرونة، فهذا الفرق. بس إذا تسأل عن الفرق، بس إذا تسأل عن رأيي، في طرق مختلفة لناس مختلفة، والمستشفى يناسب ناسه. وأنا قاعد أكتب وأعد الحلقة اكتشفت كذا بالمصادفة إنه 4 من ضيوف البرنامج أصلاً كلهم كذا استقالوا وعندهم تجربة عن الاستقالة، وسألناهم عن الاستقالة. الفرق بينهم وبينك إنه اللي له 15 سنة 14 سنة بعدين استقال، أنت سنة واحدة. أحياناً تحتاج وقت أكثر عشان تتأكد من الشيء اللي أنت تبغاه، وأحياناً السنة كانت حتموتك من كثر منها طويلة، فما في وقت مناسب مثلاً. أصلاً يعني فكرة استقالة ما هي شيء إنه مثلاً يعني هو حدث يصير، زي لما أقول ما أدري، زي لما أقول اشتريت تفاحة غيري بيشتري برتقالة، فقديش بتشتري تفاح قد احتياجك. أنت جوعان، كم عدد أفراد الأسرة، كم معك فلوس، ليش بتشتريها، بتسوي سلطة ولا بتاكلها حبة ولا. فأنا ما كنت أحتاج، أعتقد إن شاء الله يعني أكيد دام ربي اختار فهو الخير، ما كنت أحتاج أكثر من سنة. وأجين دائما أنا أقول هذا الكلام ما يعني إنه والله أنا استقلت لأني أنا خلصت المنهج التعليمي، ما ينتهي فعليا. بس أنا خلصت اللي في بالي، يعني أنا كان في بالي شيء وخلص. أنا طول السنة وأنا أكلم مستشارة إنه أنا بغير تخصصي وكانت معي على الخط، بس آخر شهور كانت ممتعة لسبب إن أنا قلت سارة كملتي نص الطريق وأنتي طفشانة، وأنتي تدرين إنك أنا عييت على نفسي إني أطلع قبل سنة، فكذا نوفمبر حتطلعين، هو شهر نوفمبر اللي طلعت فيه، فعلى بال ما يجي نوفمبر انبسطي. يعني أنا انقهرت إني تخرجت من الجامعة سنة، يعني بعد التخرج كذا قاعدة أدور في الجامعة أقول يا الله، أتذكر البنات لما جلسوا فطروا هنا ولما ضحكوا هنا، وأنا كنت شايلة هم على إيش يعني ولا أحس إني سويت شيء استثنائي في الجامعة كان يسوى. فأذكر إني تحسفت إني ما انبسطت في الجامعة، فما أبغى أتحسف إني ما انبسطت في هذه السنة اللي أنا متأكدة إني بطلع وبجلس أتذكرها طول حياتي. فخلني أقول يا الله، فعلا الحين أنا أتذكر إني أنا كنت جالسة في مكان نكتب الدوكيومنتس حقت المرضى، كلهم طالعين بريك وأنا جالسة لحالي فيه أتأمله، أقول بعد كم شهر بفتقد هذا المكان عشان فلانة وعلانة والسواليف، مو عشان أي شيء ثاني. فهذا الشيء خلاني أدخل مبسوطة. فيمكن مشكلة إن الموضوع الجدي بزيادة يعني كان يفكك الجو، يحسسك إنك بتخترع صاروخ، في الأخير ما اخترعت ولا شيء، فتحبط فتكره. يعني لما كنت أعيش مع المريض اللحظة، وهذا أصعب شيء في الحياة في كل المجالات،
كنت مرة انبسط، لأن أشوفه مركز معايا مبسوط حتى هو في اللحظة، فأنا انبسط معه، أنسى إني بكتب دوكيمنت، أنسى إنه في تقييم، أنسى كل شيء، فألقاه مبسوط ألقاني مبسوطة. بس لما أشتغل معه وأنا أفكر في الأشغال الثانية ما أنبسط أبداً، وكل شيء بسويه طفش لأنه قاعد أفكر في اللي بعده. سبحان الله برضو يعني كثير من الأشياء لما تعطيها حجمها الطبيعي خلاص تبدأ تهون في عينك. يعني صح إنه الاستقالة من الوظيفة كذا نقطة مرة فارقة في حياة كل واحد، بس برضو يعني أنت خلاص ما حترمي في الشارع، حتروح لوظيفة ثانية قد تكون أفضل أسوأ ما تعرف، يمكن ترجع للوظيفة مرة ثانية. سارة جزء من حياتك أو خلينا نقول 2 كانت فترة اضطراب ما بعد الصدمة. حكينا عن هذه المرحلة بالذات، إيش صار فيها؟ أول شيء بقول إن هذا تشخيصي لنفسي عشان يعني نحفظ المعلومة. أحكي عن نفسي في هذيك الفترة قصدك؟ اي نعم. يعني يهمني بس توصفي لنا ايش انت ليش شخصتيها كاضطراب ما بعد الصدمة؟ لأن أنا انقال لي تشخيص أعتقد إنه غير منطقي. لا مو أعتقد، يعني أنا ما أشوفه في نفسي اضطراب ثنائي القطب، وأصلا تشخصت بطريقة خاطئة، يعني أخصائية شخصتني والمفروض ما يشخص غير الطبيب، فيعني صارت لخبطة. عموما أنا كنت بصدق أي شيء بس عشان أبغى أخلص. وبعدين هو صادف إن أنا كنت أدرس علم نفس في هذاك الترم، والدكتور يشرح، استوعبت إنه هذا مرة ما يناسبني وهذا مرة يشبهني، فقررت إنه أوكي خلاص أجين أنا شخص نفسي، وارتحت مع السالفة. يعني شعوري وقتها ما أعرف ما ينوصف، لأنه كان غريب مبهم، كأني دخلت عالم ماني فاهمته ولا عارفة لونه ولا عارف شكله ولا عارفة أنا مين، أنا كيف أنا، يعني تغير. أعتقد الآن أسميه إنه تغيرت شخصيتي، يمكن شخصيتي ما تغيرت برضو، بس كنتي من انتي سارة طبيعية يمكن؟ أنا ما كنت شيء أنا كنت موقفة، كنت مسوية بوز للحياة، واللي متعبني إن الحياة هي تسوي بوز، فأنا كنت أحس إني يلا كل شيء قاعد يدفني، غصب أكمل جامعة، غصب كذا دفافي يعني. إلين الحمد لله بدأت هي ترجع من نفسها، يعني القدرة على المواكبة. لو بتوصف اليوم الطبيعي في هذيك الفترة كيف كان؟ تصحى الصباح إلى ما تنامي كيف كان؟ الصراحة ما أذكره زين، ما عندي تفاصيل، بس أذكر بعض اللحظات. يعني أذكر سالفة مثلا إني في السيارة كنت أفكر كيف السواق، كنت أقول يا الله ما شاء الله كيف يقدر يوديني، كيف يصحى كل يوم يودينا، لأني كنت أغيب كثير وما كنت أحضر، أو كنت بس أنام، يعني ما كان لي حضور في الحياة. فأي أحد عايش كان بالنسبة لي يعني كذا يتفاعل زي اليوم الحين أنا جالسة هنا وأتفاعل، هذا كان من وين؟ من أين لك هذا؟ بس. ونص المصابين بهذا الاضطراب أصلا ما يطلبوا مساعدة غالبا لأنه ما يعرف إنه مصاب فيه. طلبت المساعدة وقتها؟ إيه. الشيء الوحيد اللي استفدته من هذاك المساعدة اللي يحضرني الآن إني أنا استفدت منه، يعني أتوقع لما قالت لي سالفة إنه أنا كنت أقول لها الحين أنا عندي مشكلة، أنا ماني عارفة أعيش زي أول، يعني ماني عارفة أتعامل مع الناس ولا عارفة أتعامل مع دراستي ولا عارفة أتعامل مع حياتي اليومية، هذه مشكلة، فأنا أبغى أرجع زي أول. قامت قالت لي لا تفكرين بأول، فكري بشيء جديد. هذه النقطة اللي أنا أحس إني استفدت منها. ما دون ذلك إلى أمس قاعدة أفكر إنه في أمراض كثيرة، وهذه فلسفة من عندي يعني عادي ترد تماماً، في أمراض كثيرة أحس لو سكتنا عنها هي تعدي نفسها بنفسها عادي. يعني الحياة أحس كثير كفيلة بأنها تصلح أشياء، يمكن أحياناً لو فتحناها تعطلنا زيادة، ما أعرف. عموماً ربي حييسر لك. لا يعني وصحيا يعني حتى مثلا لو جاتك زكمة ترى أنت بس تحتاج ترتاح وخلاص وحتعدي. بالضبط. مو لازم مثلا تاخذ بالضبط. الجسم يعالج نفسه، العقل يعالج نفسه، كل شيء. فعلى نفس السياق الصحة النفسية كذلك. بس يعني في الأخير أنت لما طلبت المساعدة أو لما بدأتي تبحثي عن المساعدة، سواء لقيتي الشخص الصح أو الخطأ، بس بدأتي تحاولي أن تساعدي نفسك عن طريق الناس اللي حولك، هذا الشيء فرق معاكي وخلاك على الأقل زي ما قلتي خرجتي بجملة إنه مو لازم ترجع زي أول، ممكن تلاقي لنفسك نسخة جديدة. أيوة فعلا فتحت لي باب يعني. وإيش النسخة الجديدة من سارة اليوم؟ آخر تحديث أحس إني صرت أشجع، فأحس النسخة الجديدة أكثر مرونة، ما يعني مو مهم كثير إنه في صورة ثابتة أبغى أعيش عليها، قد ما إنه في شعور أبغى أعيشه، في شعور الراحة. يعني أحب مشاعر الطفولة أنا ودايم أذكرها، لأن الطفل على فطرته يتحرك. فلو تقول له مثلا تقول له لا تشرب مثلا هذه الموية، على طول بيسألك ليش،
هو ما عنده مشكلة ترى، بس إنه يعني فطرته يعني تجبره إنه يكون له شكل مختلف فريد. هذا اللي أقصده. أنا شخص مثلا يشع مني نور أصفر فرضا، وأنت أزرق وفلان أخضر وهكذا. في المكان اللي فيه منهج مرة مرتب يطلب منك ألوان معينة ما تطلع منك، فأنت تحس أنك سيء، تشعر أنك خلاص أنت ما عندك نور. لا، أنت عندك نور بس لونه مختلف عن النور المطلوب. وبعدين تنصدم تلقى في شيء ثاني لافتك يقولك بس هو مو كويس. كيف صار مو كويس؟ لأنه ما يتطابق مع كل الأشخاص. فسالفة أنه لازم إحنا نكون في نفس المكان بنفس الطريقة، نعيش بنفس اللايف ستايل، هذا يمكن يخلي الواحد ينصدم في مراحل كثير من حياته، لأنه مو قادر يحقق المتطلبات المجتمعية اللي انبنت في ذهنه أنه هذا مطلوب منه، فتخليه يضيع، مو عارف إيش يسوي، مو عارف كيف يعيش فعليا. يعني إيش أسوي؟ عيد تضبط معايا، وأنا نفسي أنا خاطري أسوي كل شيء يعجبكم، بس لو غير متوفر يعني. بس عارفة يعني أكثر شيء يخوف أحياناً برضه لما الواحد يبدأ يشارك أفكاره للناس، يبدأ يتخوف من سالفة إنه لما أنت تقولي الفكرة كسارة وبالطريقة اللي تتناسب معاكي، ما أنت متأكدة إذا هي حتتناسب مع الشخص اللي قاعد يشوفك ولا لا، هو كيف حيقدر يحطها في السياق حق قصته الخاصة ولا لا. فضروري من جد الواحد يعني يفلتر الأمور بالطريقة اللي يقدر يركبها على قصته الخاصة بالضبط المختلفة. بالضبط. يعني حتى هذا اليوم الصباح كان هذا محور حديث، إنه كيف تقول كلام يناسب الجميع. ما أحس إنها شغلة أي إنسان في الحياة إنه يقول كلام يناسب الجميع. ما مستحيل إني أنا أدرك العالم أصلاً وأقول حاجة تناسب. ما في ما أتوقع في شيء زي كذا. بس أنا أقول الكلام اللي أنا، هذا المهم، إني أنا قلت الصدق، يعني هذا اللي موجود عندي حقيقي، أنا شعرت كذا وأعتقد كذا، وأقول إنه بالأخير ناسبني فقط، نقطة، ناسبني. لأنه ممكن في طرف ثاني يناسبه اللي يناسبني، ويعني يستفيد من اللي أنا جربته أو مريت فيه، ويمكن هذا كله ما يصير، بس يستفيد فكرة إنه يفكر في حياته أقل شيء. وعلى قد ما إنه في أشياء تناسب أحد ما تناسب أحد، بس أعتقد في أشياء أساسية في حياة كل شخص هي مناسبة للجميع، أو يعني هي يجب أن تكون عند الجميع. على قد ما إنه أنت ممكن تكون اندبندنت وخلاص معتمد على نفسك وأنت شايل كل شيء، بس في الأخير أنت جزء في حياة أحد، أنت أخ، أنت صديق لأحد، والعكس صحيح. هذه إذا يعني بقول كذا بصريح عبارة رؤيتي الآن لها، هذه كذبة انتشرت. independent يعني ما في، إحنا كائن اجتماعي، إحنا زي الدلافين، يعني زي الدلافين ما تسبح لحالها، جماعات هي كذا تعيش، إحنا كذا طيب نعيش. فأنت أعرف حقيقة أنك أنت كائن اجتماعي، تحتاج أمك، تحتاج أبوك، تحتاج أخوك، تحتاج صديقك، وتحتاج مديرك، تحتاجهم كلهم في حياتك. ما جو عباطة وصاروا هم يحتاجوك، هم يحتاجونك. يعني هرم ماسلو حطها إذا ماني غلطانة ثالث حاجة الشعور بالانتماء، إنه أنت ضمن مجموعة. لأن إحنا نعرف إن إحنا ضعيفين، وإن في أشياء كثير ما نعرف نسويها، نحتاج يعني حتى يعني من أبسط أمور، في أمور كثير مخاطرات أنا أبغى أخذها ما أضمن مستقبلي فيها. أدري إن أنا ممكن أخسر أشياء كثير إذا سويتها، بس يهون علي لما أدري إن في أحد يسندني يقول عادي. سارة، كثير من الناس صاروا يعيشوا تفاصيل يومكم كعائلة المقنع، قديش يختلف معاكم الموضوع يوم كنتوا قبل أن تكونوا تحت الأضواء وبعد ما صارت العائلة مشهورة؟ قديش أثرت عليكم أنتم كعائلة؟ أنا شخصياً أرى أنها أثرت إيجابي بشكل كبير. السبب أنه صار يعني ما أدري، يعني في أكثر من سبب أكيد. مثلاً أنه إحنا الحين يعني أول تفاوت الأعمار كان باين كبير، بس الحين أصغر واحدة بالجامعة تقريباً، فإحنا already صرنا نجتمع. بس أنا أحس أنه الكاميرا قربت الأفراد لبعض، الكاميرا خلتنا نختلط أكثر، خلتنا نشوف ردود فعل بعض. يعني أنت لما تشوف فيديو أنت صغير إيش شعورك؟ تخيل أنك تشوف فيديوز لنفسك بشكل مستمر مع أهلك، فتحس أنه هذا المسلسل اللي أنت بتتابعه. شوي يجي شعور أنه ودك أن المسلسل يكون حلو، فتقوم تسوي أشياء مرة حلوة بس قدام الكاميرا مو خلفها، ولا؟ أيوة بس صح، تماما صحيح. بس ما تقدر تكون ممثل وأنت مو ممثل، هذا أول شيء. الشيء الثاني أنه
إذا أعجبك الدور اللي أنت قاعد تأديه شعوريا بتأديه حتى من وراء الكاميرا، لأنه صح. اللي قاعد يظهر كله ضحك، فصايرة كاركتر حتى حقيقي. أنا أتوقع بما أنه جوجو تسوي فلوجز لنا، هي حاطة كاركترز كل واحد فينا، فأنا أعتقد أن أول ما تشتغل الكاميرا أنا أتقمص هذا الكاركتر. ما أعرف، بس أنا أحس أن هي ما جابته من لا شيء، هي تراني كذا بهذه الصورة، وأنا أتأثر وأتفاعل معاها بناء على اللي هي في بالها، فأحسه أثر إيجابيا، خصوصا لما تشوف نفسك، يعني لما تصور نفسك وتقول مثلا أعطيك أبسط مثال، مثلا حافظ على دراستك، لا تتأخر على الدراسة. ما تقدر بكرة أنت تقصر في دراستك، لأن أنت حطيت على نفسك إنه هذا شيء مطلوب، فالأولى بك إنك أنت تسويه. فأنا أشعر أن الكاميرا رقابة مضاعفة لنفسك. أقدر أكذب طبعاً قدام الكاميرا، أقدر أسوي شيء ورا الكاميرا شيء، بس هذا قرار فردي. بس أثروا نفسياً عليكم وعلى علاقاتكم. أنا أقول لك هل هو يحطكم تحت هذا الضغط إنك أنت لزمت نفسك إنك قدام الكاميرا؟ الصراحة أنا شخصياً كثير أسحب على الكاميرا، وأنا داري إنها شغالة، بس اللي خلاص يعني كيف سجلوا تبغون أنتوا قصوا بعدين دبروا عمركم، يعني عادي. فما أحس لا يعني مثلا أمي مو كثير تحب تظهر، هي ممكن يكون عندها تحفظ إنه إذا اشتغلت الكاميرا ما تبغى تقول أشياء معينة. فأنا أتوقع إنه شخصي، أيوة بناء على شخصيتك، بس بصورة عامة أحس إننا كلنا حابين الكاميرا، مبسوطين عليها، وما في ضغط. بالعكس أنا أشوف تفاعل مع الكاميرا، يعني اشتغل الكاميرا تلقائيا تلقانا نتجمع قاعدين نسوي حاجة. بما أن هذه الحلقة مليئة بالأفكار والتفكير، فالكتاب المقترح أنه نسمعه بعد هذه الحلقة هو كتاب قرأته قبل 5 سنوات من اليوم، مكتوب بلغة بسيطة وبلغة عصرية لسلطان الموسى، وهو كتاب أقوم قيل. كتب سلطان بعد موقف تصادف أنه قابل أحد الملحدين. الكثير من الأسئلة تلاها الكثير من البحث في الأديان ليخرج لنا بهذا الكتاب، واللي أقترح أنه نستمع له عن طريق تطبيق ستوري تيل. هذا التطبيق اللي يعتبر مكتبة مليئة بالكتب العربية والكتب المترجمة والكتب الإنجليزية، اللي تقدر تستمع له في أي وقت وفي أي مكان وفي أي زمان. في خاصية ممتازة أنك وانت تسمع الكتاب، إذا في حاجة كذا لقطت معاك، إذا في حاجة تبي ترجع لها بعدين، تقدر بكل بساطة أنك تضغط على خيار البوك مارك عشان تقدر ترجع لها بأي وقت. بوصف هذا الفيديو تلاقي رابط لتطبيق ستوري تيل، وكذلك الحلقة الصوتية اللي كعادة أي حلقة من حلقات 1000 خطوة تقدر تستمع لها صوتيا، وكذلك الرابط اللي يوصلك لدورة نينو للقدرات. أتمنى فعلا إنه هذه الحلقة فادتك. إلى أن ألقاك ب1000 خطوة قادمة بإذن الله تعالى. كن دوما بخير. السلام عليكم.